أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أجرني من النار. اللهم أجرني من النار. اللهم أجرني من النار. لا إله إلا الله وحده لا شريك لك له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا نبيا. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون
ويقولون إنه لمجنون وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار لا إله إلا الله وحده لا شريك لك له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا نبيا حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه سبحان الله العظيم
وبحمده فلا حول ولا قوة إلا بالله اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار لا إله إلا الله وحده لا شريك لك له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا نبيا حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه سبحان الله العظيم وبحمده فلا حول ولا قوة إلا بالله اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار لا إله إلا الله وحده لا شريك لك له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا نبيا حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار لا إله إلا الله وحده لا شريك لك له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا نبيا حسبي الله لا إله إلا هو
عليه توكلت وهو رب العرش العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين.